What's up guys، مرحبا بكم، صباح الخير عليكم كاملين. So اليوم 23 شهر 6 2025، اليوم نهار جديد okay ديال l'entraînement، داكشي كامل. دابا الساعة شنو الساعة دابا؟ الساعة 1:10، 1:10. So يلاه وجدت الفطور، غنقد واحد اومليت، عندي توست، الجبن، la dinde، الحليب، كما العادة الفطور ديال دائما، ما كاينش changement. ايوا موراها غادي نمشيو la salle، mais قبل غادي نمشي نقضي شي غرض، نرجع عاد غنمشيو la salle. So قبيله وزنت راسي، لقيت راسي 82.5 كيلو، وعبرت اخر الكرش لقيت فيها 99 سنتيم. So نقصت، yes، نقصت نقصت نقصت، progress اخي progress. 99 سنتيم مزيان، يعني كنقصو. Let's go. المهم هذا هو التوست ديالنا كما كتشوفوا، so delicious الخوا ديالي. انا راه مزيان، eggs كدا، الجبن ولا dinde كما قلت لكم، دخلوا فيه طول وعرض. المهم الاخوان لقيتوني كنوجد راسي غادي نمشي للجيم. دابا الساعة 5، غادي نلبس عليا المسائل وغادي نمشي نتريني. ما غاديش نصور لكم حيت نتوما عارفين عندي كما قلت لكم البارح tripod تهرس لي ديال التليفون، فما نقدرش، ما عندي كيفاش نحط التليفون ونصور، الا حطيت التليفون في الارض ونصور شي série وصافي. وما بغيتش نكون انا ديك النوع، ديك الشخص اللي زعما كيتريني غير فاش كيبغي يصور. انا بغيت نتريني في وقيته، اي وقيته بغيت، سواء كنت كنصور او لا ما كنتش كنصور، حيت خايبه تكون كتريني غير فاش كتكون كتصور، هذيك صراحه حاجه خايبه. So انا ما بغيتش نكون ديك النوع، عليها غادي نمشي نتريني. يمكن ما غتشوفوا والو، يمكن غتشوفوا شي حاجه، الله اعلم الله اعلم. المهم وهادشي ما كيعنيش انني ما نعملش vidéo vlog، ولكن ما غادي نعملو vlog، ولكن l'entraînement ما غادي تشوفوش، وممكن تشوفوا على حسب، ça dépend. المهم انا مشيت تقديت واحد اللعيبه واعره نوريها لكم. هانتوما الاخوان تقدينا واحد cozy sandals، اش بان لكم؟ green، مرتاح صراحه، خفافين ومرتاحين. كما العادة guys نوريكم ال outfit of today، right؟ حنايا let's go، nice haircut، clean as fuck. المهم هادي هي ال outfit ديال اليوم. اليوم غادي نترينيو triceps وصدر. So ما كاين غير الشحط الخوا ديالي، call me الشحط man، ماشي ال rapper، the real one. Okay المشاهير، دابا الساعة 5، 5:30، من هنا للجيم نعملو واحد تقريبا نص ساعة، هي هاديك شوية ال cardio. نبداو مع 6. صراحة هاد الوقيته واعرة تمشي تريد فيها، وقيلا نبقى نمشي في هاد الساعة هادي، واخا كيكون عامر تمايا، mais من الناحية ديال الجو كيكون ما سخونش بزاف بحال النهار. يعني انا نصور دابا اصلا ما نقدرش نصور، ما كاينش tripod، سيت ندبر شي وحده اخرى عاوتاني كاع. المهم what's up guys، مرحبا بكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. دابا انا في الدار، ماشي فيديو جديد، continuation ديال الفيديو. المهم دابا لقيتوني في الدار، صافي ترينيت قبيله. اليوم ما صورت لكم والو كما قلت لكم، كانت الدنيا مطرطقه وما فيها اللي تعذب يصور شي position ماشي هي هذيك، ما يمكنش تصور. So غادي نعملو vlog عادي وصافي، فيه الهضري وصافي. ترينيت triceps، ساليت، الصدر حتى هو مزيان مضخم كما العاده، bench press، triceps بال rope وبالبارة. المهم مزيان داكشي ناضي كناضي. دابا وجدت انا الروبا ديالي، مورا داكشي اللي غادي ناكلو مورا. L'entraînement, by the way, راه ال whey تقاضى, so ما كاينش. So عندنا هنايا الميزان. الميزان غادي نحيدو الوزن ديال هاد الطبسيل بعدا, نشوفو شحال عندنا هنايا. المهم, كما كتشوفوا قطعت الطريفات ديال البطيخ. عندنا هنايا 350 غرام. ضربت واحد ال morceau قبيله, mais ما نعرف شحال يقدر يكون فيه. شحال نقول؟ نحيدو هادو, نحيدو هادو, نحيدو هادو. اذا يقدر يكون فيه 55 غرام. So 350 زائد 50 غرام déjà ضربتها, هي قول 400 غرام ديال البطيخ كاين هنايا. عندنا هنا كيما العادة ال eggs, البيضات ثلاثة مسلوقين, ما كاين لا زيت لا والو. عندنا واحد الرغيفه هنايا, نشوفو شنو كاين. عندنا الحليب, نشربو شي كويس ندوزو به. وعندنا هنايا الدجاج, غادي نعبر دابا نشوف شحال كاين هنايا, حيتاش انا ما عبرتش حتى كيطيب عاد كنعبر. Normal, طيبتو في الماء ماشي في الزيت. So نشوفو الدجاج, قول يساوي 400 غرام ديال 400 غرام ديال البطيخ, الدجاجيات. شوفوا شحال عندنا هنا. الدجاجيات قول غير وقيلا هنا شي 200 غرام, كنظن شي 200 غرام موجودة. كنظن كاينة, لا, 150 غرام. Okay, so كاين هنايا 150 غرام ديال الدجاج, رغيفة, ثلاثة ديال البيضات. So شنو غادي نعمل؟ غادي نصاوب واحد الساندويش، غادي نصاوب واحد الساندويش بهاد الرغيفة, نعمل فيها الدجاج، واحد البيضة، شوية ديال فورماج، كويس ديال الحليب، ندوزو به، طلع الروبا ناضية عامرة بروتين. So غادي نصنعو هادشي. المهم, انا نوري لكم داكشي اللي قديتو, هو هذا كما شفتوا, رغيفه كدا. دابا ناخذ هاد الانسان خاصو يكون créatif مع راسو. ناخذ هاد واحد البيضه, فات فات فات, نضربها تمايا، فروماج ديك، يا كاس ديال الحليب، وناضي كناضي. شوفوا كيفاش يطلع هادشي، واش هو هذاك ولا ماشي هو هذاك. طبعا غيطلع هو هذاك حيتاش انا تصاوبت. انا اي حاجه كنقادها كطلع هي هذيك، بزز منها طلع هي هذيك، حيتاش انا كنزقلش. انا ملي كنطيب صراحه هذيك الحاجه فيها واحد الحاجه زوينه، انني ملي كنطيب شي حاجه كيف ما كانت، صراحه والله كيف ما كانت، كنطيبها بالخاطر، ماشي من ديك النوع اللي كيطيب فوق الشبعه ولا بالكانه ولا هادي. انا زعما ما كنطيبش ديما، طبعا بعض المرات كنعكز. انا كنفضل المرا طيب لي، ما كيعجبنيش نطيب، ولكن انا ما عنديش المرا، ولكن علاش قلت لكم المرا؟ كيعجبني الطياب ديال، المهم فهمتوني. ولا ما فهمتونيش ما كيهمنيش. غنشوفو هادشي كيفاش طلع، واش صرعت ولا لا. لا لا، هو هنا في الكوزينة. واعر. أنا واعر. عرفتي هاد الجيم هذا. كيطلب من الانسان يكون واحد الانسان ملتزم. عرفتي الالتزام اللي خاصك صاحبي؟ اصعب التزام اللي كاين حاليا هو اللي شفتو انا في حياتي، هو الالتزام ديال الجيم، ديال la salle. عرفتي تتبع واحد الريجيم ديال الماكلة وتتبع واحد التشاهى. عرفتي انا ديك المرة فوقاش كنمشي كنتسخر، دابا وليت كنتشاهى صاحبي، كنشوف الحلويات، السكر، petit pain، la tarte، كنشم الريحة ديال البيتزا، كيجي كنتشاهى داكشي. بالحق ما نقدرش ناكلو اصاحبي، كنتشهى وكنميك اصاحبي. الالتزام ديال la salle صعيب. صراحة حنايا كبشر حنايا ضعاف دغيا، قلالين اللي فينا اللي عندهم العزيمة والإصرار وصابرين بالجد ومصرين يوصلوا لواحد الجول. هذوك من الناس اللي واعرين اللي خاصك ديرهم قدوة وتعلم منهم. اما ديك الناس اللي دغيا كيفشلوا ودغيا كيستسلموا، هادي احسن انسان يبعد منهم. هاد الوجبة واعرة. صراحة مزيان هاد الدايت اللي كنعمل، بالنسبة لي انايا جات معايا. لا، بالنسبة لي انايا جات معايا، ما كنحس بلي كاين شي مشكل، ما موحش انا اصلا ديك الزيوته وديك المروقه اللي احنا معروفين اصلا المغاربة كنطيبوا بالزيت في كلشي. so مزيانه وما موحشهاش وبخير. اصلا ما كنتش كنحملها من شحال هادي، ما كنحملش الزيادة في الزيت، تكون الماكلة فيها الزيت زايدة، مثلا في شي جميلة ولا شي طاجينه ولا ما شي حاجة مقلية. و اليوم خدمنا ال triceps والصدر وحتى الكتفين، نسيت ما نقولها لكم. push day ضروري الكتفين. خدمت واحد ال machine بحال هكايا كتلعب على القرافد وعلى الكتفين بجوج، كتطلعها الفوق وكتهبط، واعرة ديك ال machine كتخدم بحال هكا. خدمت عاوتاني هذيك الفوق. نوضيها. المهم الاخوان دابا ندوزو للشوط اخر. انا كنا ناكلو شوية ديال ال watermelon، ما يسمى باللغة العربية البطيخ. هاد البطيخه انا جبتها، زعما انا زرعتها، هي كنضحك معاها. حلاوة شوية ما المهم. فيها الفيتامينات ديالها ولا. Let's go! Staraj się pachał. نازل نادي. شوف هنا في التوسيع عاوتاني. ناضي ولا ماشي ناضي؟ خاوي صافي تخوا. والمهم كان هذا هو الفيديو ديالنا بالنسبة لليوم. مسامحة ما صورناش لكم les exercices، mais هادشي اللي كاين. tripod تهرس، so كاين غير فلوغات عاديين وصافي. قليل فاش نديرو شي، قليل فاش ندير ما نصور شي لعيبات الا قدرت، mais ما نعرف تندبرو شي tripod اخر وصافي. Peace. غدا عندنا ال legs، ها ما تنساوش غدا ال legs. واهم حاجة هي نسجلوا ال macros، فهمتي؟ خاصنا نعرفوا شحال كناكلو، شحال كنكونسوميو، حيت ضروري في ال diet، مهم مهم بزاف. الا بغيتي تنقص الوزن خاصك تعرف شحال كتاكل في النهار، في كل وجبه. اي حاجة كليتيها خاصك تقيدها. دابا انا مثلا هاد الوجبة اللي كليت دابا عاد عندي 735 calories، فيها 65 غرام ديال البروتين، فيها 60 غرام ديال ال carb، فيها كدا و20 غرام ديال ال fat، شي 20 ولا ما شحال، وال fibre شويه. So مهم انكم تقيدوا، تعرفوا شنو كتاكلوا. حاليا انا واصل normalement ال max ديالي انا في النهار، بالنسبة ليا، ماشي بالنسبة لاي واحد، بالنسبة لي انايا كنكونسومي 2000 calories في النهار. هذيك هي ال diet ديالي، انا اختاريت هكايا، عجباني، مرتاح فيها. Mais ال maintenance ديالي انايا هو 3000. So انا عندي واحد النقص ديال 1000 calories. المهم، so هادي بالنسبة لي هادي هي الوجبة الثانية في النهار. ولكن الوجبة واخا ما الثانية في النهار، اصلا فطرت معطل، مشيت ترينيت في العشية ورجعت دابا. So هي هاديك اصلا مزيانه ليا باش حتى ال body ديالي يلقى باش يحرق الدهون، ما يحرقش ليا ال carbs. خصني انا نحرق الدهون اللي عندي، وداك الشيء اللي كاين اصلا. So هاد ال diet خدام عليه، كنشوف نتائج مزيانه، كنشوف النقص في الوزن، كنشوف النقص في الدهون ديال الكرش. So بالنسبة لي انا خدامه، يقدر شي واحد اخر ما تخدمليش. So هداك الشيء اللي كاين اللي هي مزيانه، الانسان كيجرب وكيعرف شنو خدام ليه وشنو ما خدامش ليه. واهم حاجة في ال diet عاوتاني، ولا تنقص الوزن ولا تزيد، راه هي الماكله. 50% داكشي اللي كدير كامل راه هي الكوزينه، الماكله. خاصك تعرف شنو كتاكل. 30% قول غير ما نعرفش، 30% هي لا، قول 25% l'entraînement، 25% راه الراحة. ضروري النوم، ترتاح، تعرف فوقاش تريني وفوقاش ما ترينيش. خاصك تسمع للجسد ديالك، حيت الجسد ديالنا حنايا كيهضر معنا. ملي كيكون عيان راه كيقولها لينا، كان خصنا نفهمو ما نديرو حتى شي حاجه. ملي كيكون مرتاح، كاينه l'énergie، كنحسو براسنا كاينه l'énergie فينا، ديك الساعة نوضو نترينيو. وخاصك تعرف عاوتاني اينا حاجة في البلاصة اللي خاصك تريني، وإينا حاجة في اينا جهة في الجسد ديالك اللي مرتاحة واينا جهة ما مرتاحاش. حيت بعض المرات كيكونوا مثلا الرجلين ديالنا ما عيانين، ولكن الفوق كتحس براسك بلي قادر تريني الظهر وقادر تريني، تقدر تريني، ولكن ديك الساعة ما تدير لا cardio لا والو. المهم، الى اخره، هذاك موضوع اخر. المهم، نشوفكم فيديو اخر. Take care، let's go. شد الودن كامل بحال شي سنفورة صاحبي، خرج ليا بحال هكا.